برج الاسد نقول لك كل عام وانت بخير، وان شاء الله عيد ميلادك سعيد، شهر خير عليك. ونقول لمولود برج اليوم كل عام وانت بخير يا مولود اليوم. احتفال بنجاح، احتفال بعيد ميلاد، احتفال بزواج، احتفال بحياة حلوة، بعمل جديد. ما يخلى الامر بعض مواليد برج الاسد عندهم صار انفصال، بس الله رح يعوضهم بالاحسن. برج الاسد رح تطلع من الطاقة السلبية ان شاء الله، وانت تحاول تنهض ان شاء الله. تاخذ كرت الحظ يا اسد، لا تفكر بالماضي. طاقتك اللي انت بيها اكو شيء من الماضي زعج افكارك ايها الاسد الجميل. تحياتي لك يا اسد.